السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناة إيمان جليدي. النهاردة عندنا وصفة طبيعية من ضمن وصفاتنا، وإحنا متفقين إن إحنا لازم كلنا فينا في اليومين دولت يعني حاجة كده مش مظبوطة، إن إحنا الموضوع الاقتصادي معانا في مصاريف البيت والولاد ومصاريف المدارس والكليات والكلام ده كله. فطبعا بيبقى كل ده بيبقى بيجي عائد على الست البيت اصلا. فبيبدأ بقى تبقى عندها شوية ارهاق، شوية تعب، مش مبسوطة كده يعني. وكل ده عامة بيأثر على العامل النفسي بالنسبة للست، بالنسبة لبشرتها. النهارده انا جايبه وصفه حلوه جدا وبسيطه قوي، ومكوناتها موجوده في كل بيت. وهي هنقول لكم الوصفه عباره عن ايه. دقيق، اسفه قوي، اسفه، بن، بيض، نشا، ميه موارد، دولت بس. كل الحاجات دي كلها، كل حاجه من دولت بتعمل حاجه معينه في البشره. اول حاجه طبعا احنا البيض بالنسبه لنا بناخد بياض البيضه، احنا بناخد البياض بس مش الصفار اهو. بصوا زي ما انتوا شايفين كده اهو. ده البياض بس اهو، اهو زي ما انتوا شايفين. بنيجي بعد كده بنحط عليه معلقتين بن، اوكي، بن ساده. عندك نسكافيه اوكي، مفيش مشكله اهو. ادي معلقه، ادي اتنين، ادي معلقتين بن على بياض بيضه. البيضه ما تكونش ساقعه، البيضه تكون بدرجه يعني ما تكونش محطوطه في التلاجة. عندنا كمان ده معلقه نشا، وهقول لكم وصفه كل واحده ايه دورها ايه اهو. بناخد المكونات دي كلها وبنخلطها كلها مع بعضيها اهي زي ما انتوا شايفين كده اهي اهي. يبقى معلقتين بن وبياض بيضة، معلقة نشا. طبعا بياض البيض بيشد الوجه، الجلد بتاع الوش. النشا بيعمل عملية تبييض للبشرة، تمام. البن بيشيل البقع الداكنة اللي بتبقى موجودة في البشرة. وبعد كده اهو زي ما انتوا شايفينه كده اهو، اهو زي ما انتوا شايفينه. بنيجي بعد كده بنحط ده ميه موارد، اي نوع ميه موارد اهو. بنحطه تقريبا زي اهي معلقه صغيره ميه موارد. ميه الموارد دي بتعمل عمليه انتعاش للجلد او للبشره اهي كده اهو. بصوا بقى عامل ازاي اهو، هو المفروض يبقى كده. بنيجي بعد كده بنجيب الفرشة زي ما انتوا شايفين كده اهو، وهنبدأ نحط الماسك ده بصوا كده اهو. زي ما انتي شايفة كده اهو، عشان كمان تقدري تعرفي نوع بشرتك. ممكن تعملي حاجة كمان اهو زي ما انتوا شايفين اهو. عايزة اقول لكم على حاجة كمان مهمة قوي. لما تيجوا تعملوا اي ماسك، تعملي عملية انتفاخ حوالين الشفايف يعني كده اهو. وده تدريب المفروض تعمليه كل يوم، لن يقل عن 5 دقايق. بصوا ممكن على فكرة لو فضل عندك باقي ممكن تحطيه في البرطمان
وتخليه في التلاجة لمدة، هو ممكن يقعد في التلاجة حوالي، طالما ببرطمان مقفول ممكن تسيبيه لمدة 3 أيام 4 أيام أسبوع على الأكثر. بتسيبي بقى بتسيبي الماسك ده كده على وشك اهو. ده بقى الماسك ده انا عايزه اقول لكم على طول بعمله بصفه مستمره اهو. بياض البيضه اهو والبن اهو. عشان الناس يقولوا لك لو سمحت يا ام احمد هاتيلي فوطه، هاتي فوطه. عشان الناس بيقولوا لك انتي بشرتك ادي بشرتي يا جماعه، ودي سببها. بس شكرا يا معلش حطي بقى حاجه، انا كده هدومي اتوسخت ماشي مفيش مشكله، بس عامه هي بتطلع يعني عامه في الغسيل. بتقعدي بالماسك ده حوالي ربع ساعه لحد ما تحسي ان بياض البيضه دوت بدا يشد في وشك في الجلد نشف. اولا ده ما بيتفرقش، عشان الناس اللي هي ممكن تفرك الماسك، ده ما بيتفرقش عشان ده بيض ما بيتفرقش، ده مجرد ان هو ينشف وبتحسي بيه ان هو مشدود، فبتسيبيه لحد ما ينشف وبعد كده بتخشي تغسلي وشك عادي جدا بميه تمام. وتحطي ممكن ترشي بعد كده ممكن لما قطنه كده فيها ميه فيها موارد وتمسحي بيها وشك فقط لا غير. هخليكوا كده معايا كده لحد ما ينشف وهرجع لكم تاني اقول لكم شكله عامل ازاي. عايزه اقول لكم على حاجه كمان، انت عشان في ناس عندها حساسيه معينه، عشان تقدري تعرفي اذا كان الماسك ده مناسب ليكي ولا لا، فانت بتعملي عمليه تيست على ايدك. يعني مثلا زي كده اهو، اي ماسك بقى يعني اي حاجه للبشره اهي. لو لقيتي ايدك احمرت، ايدك حصل لها حاجه فاهماني اهي، يبقى الماسك ده مش مناسب بالنسبه لك. تعمليه كده هو اصلا كمان ممكن كمان تعمليه لان هو بيعمل عمليه تفتيح، وده اكتر مكان برضو بيبقى معرض للشمس زي الوش بالظبط، وانت سايقه العربيه وانت بره وانت لابسه حاجه تلاقي جسمك حاجه وكف ايدك لونه تاني خالص من الشمس. فده برضو من الحاجات اللي بتعمل شددان برضو لجلد الايد. لان اكتر مكان انا من وجهة نظري بشوف ناس عامله بوتوكس وعامله حاجات كتير جدا في وشها، بس بتبصي لايديها تلاقي ايديها مختلفه تماما عن الشكل العام يعني اهو. بصوا انا هعمل ايدي كمان بالمره عشان اشد ايدي ما تبقاش ايدي فيها ما تبقاش سمرة، ما تبقاش اهي. كف الايد كده، وش الايد كده مش كف الايد اهو. ماشي يا محمد اهو زي ما انتوا شايفين كده اهو. اهو زي ما انتوا شايفين كده، بسيبها برضو اهي. ده انا قلت لك ليه موضوع ايدك ده عشان تعملي عليه برضو تيست لو انت بتستعملي ماسك لاول مره ومش عارفه اذا كان هيجي على بشرتك ولا لا، فلازم تعملي له التيست ده على ايديكي. طبعا حاجه صغننه مش زي ما انا عامله، انا حاطه في ايدي كده كلها عشان انا عارفه ان الماسك ده مناسب جدا لبشرتي، فعشان كده انا عملت ايدي كلها. لكن هو في الطبيعي انك انت بتعملي حته صغيره وبتسيبيها وبعد كده بتقدري تحددي اذا كان نافع بالنسبه لك على بشرتك ولا لا. اهو بصوا يا جماعه انا حاسه بيه ان هو شادد وشي جامد جدا اهو. يعني يعتبر كده خلاص بيقعد حوالي من 15 دقيقه ل 20 دقيقه الماسك ده على الوش، اذا كان على وشك او على ايدك.
هغسل وشي وهرجع لكم تاني، عشان ده اصلا ما بيتقشرش زي اي ماسك تاني، زي ما انا قلت لكم هو بيبقى ناشف فلازم يتغسل بميه عاديه، وهوريكم في النهايه الوش عامل ازاي. بصوا هنا يا جماعة كده خلاص انا غسلت وشي بالمية، ما عملتش اي حاجة تانية، وحطيت له يعني شطفته. انا بقول قبل كده بلاش حتة ان احنا نفركه، لان ده فيه بيض فممكن يعمل لك التهاب في بشرتك. فانتي بتسيبيه وبتغسليه بعد ما بتحسي ان هو شد الجلد كويس جدا، فبتشطفيه بميه عادي خالص، وممكن تحطي بعد كده. وعايزاكم كمان لما تيجي تغسلي وشك ما تحكيش بالفوطه كده اللي انتي بتمسحي بيها، لا انا عايزاكي تبقي حنينه على بشرتك اهي كده اهو، تنشفي كده. بصوا